السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون دو. في لا فيديو اللي فات درنا لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 1، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 3، ونبداو على بركه الله. دونك في لابليكاسيون 2 شنو عطاونا؟ قالوا لنا ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون دو شاكون دي فونكسيون. هذيك سويت كنقصد بها سويفونت. مزيان، نبداو باف. Donc أول حاجة قلنا if دو x كتساوي شحال؟ 3 إلين دو x موان 4 كلشي على إلين دو x بلس 5. دونك الهدف قلنا هو الديتيرميناسيون تاع لونسومبل دو ديفينيسيون. قلنا alors donc الدومين de définition de la fonction f شنو هو l'ensemble تاع les x appartiennent à R tel que. نشوفوا المشاكل اللي عندنا هنايا. دونك اول حاجه اش كتلاحظوا؟ عندنا الالين، داكشي اللي ابليكينا عليه الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا ابليكينا الالين على اكس وهنا على اكس، دونك خص اكس تكون ستريكتومون بوزيتيف. واشنو اخر؟ الا لاحظتوا معايا هنا راه عندنا الكوسيون، من اخر عندنا الدينوميناتور. خص الدينوميناتور في الرياضيات يكون ديفيرون دو زيرو. اي الين شنو هو الدينوميناتور في هذه الحاله؟ هو الين دو اكس بلس 5 خص يكون ديفيرون دو زيرو. مزيان، نكمل على هادشي. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، هنا خصني نمشي نلقى اكس شنو كيفيريفي. دابا شنو عندنا هنا؟ عندنا الين دو اكس بلس 5 خصها تكون ديفيرون دو زيرو. غنبقى غادي تلقى اكس شنو كيحقق اي. دونك هنايا غتكون الين دو اكس ديفيرون، غنهزات بلس 5 كتمشي للجهه تعطينا موان 5. مزيان، دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف اي. واشنو اخر؟ خص يكون الين دو اكس. دونك اش غندير دابا هنايا؟ غنحاول هاد موان 5 نكتبها على شكل الين تاع شي حاجه. دونك غادي نابليكيو هاد الرومارك، هادي الرومارك الثانيه. غناخذ ديك اغ هي موان 5. دونك شحال كتساوي اغ؟ هي الين تاع او على بيسونس اغ اللي هي موان 5 في هاد الحاله. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف اي. دابا لقيت الالين ديفيرون تاع الالين. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان داكشي اللي ابليكينا عليه الالين هنا اللي هو اكس خص يكون ديفيرون لداكشي اللي ابليكينا عليه الالين هنا. مزيان، دونك شنو هي دي دو اف؟ هي لونسومبل تاع لي ريال ستريكتومون بوزيتيف وخصهم يكونوا ديفيرون دو او على بيسونس موان 5. مزيان، دونك اش غندير كاع لي زيليمون اللي هما ستريكتومون. ردوا معايا البال، هاد او على بيسونس موان 5 راه ريال ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، دونك لي ريال كي سون ستريكتومون بوزيتيف هما هادو من 0 لبلس لانفيني، 0 خارجه. ولكن ردوا معايا البال، راه خصنا نقزو ديك او على بيسونس موان 5. دونك غنمشي من 0 حتى ل او على بيسونس موان 5، غنديروها خارجه وغندير انيو وغنكمل من او على بيسونس موان 5 غنكمل لبلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. دونك دي دو اف شحال كيساوي؟ ندوز دابا للجي. قلنا لا فونكسيون جي مديفينيها بهاد لا فورمولا دي، الراسين كاري تاع الالين دو اكس موان 2. مزيان، alors donc الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي شنو هو لونسومبل تاع لي زيكس ابارتيان ار تيلكو. خاصه شنو؟ دونك اول حاجه عندي الالين، داكشي اللي ابليكينا عليه الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خص تكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. واشنو اخر عاوتاني؟ هنا عندنا الكوسيون، هنا عندنا الراسين كاري. الراسين كاري داكشي اللي ابليكينا عليه الراسين كاري خص يكون
بوزيتيف. اشنو هي الحاجه اللي ابليكيت عليه هنايا الراسين؟ هي إلين دو اكس موان 2. دونك خص تكون إلين دو اكس موان 2 خصها تكون ماشي ستريكتومون بوزيتيف، لا غير بوزيتيف. دونك او ايكال 0. دونك غادي نحتفظ بديك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف اي غنهز 2. غير هنا عندي ديفيرون، هنا سيبيريور ايكال بحال غير احتفظ بديك سيبيريور ايكال. دونك غندي موان 2 غتولي هنا 2. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف اي شنو غندير دابا؟ غنحاول هاد الإيلين هاد الجوج هادي غنحاول نكتبها على شكل إيلين. دونك غتعطيني إيلين دو اكس سوبيريور ايكال شنو؟ دابا هاديك الجوج كيفاش غندير؟ غنمشي عاوتاني نطبق ميم رومارك. ها هي ار اشنو كتساوي هاد الار هادي؟ الار كتساوي الإيلين تاع او لا بيسونس ار. دونك ديك الجوج غنكتبها على شكل هي إيلين تاع او او كار اللي عندنا حيت عندي هنا جوج. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف اي دابا عندي الإيلين وعندي هنا الإيلين. دونك عندي الحق. درنا واحد لابروبياج كتقول لي ملي تكون إيلين تاع بسي سوبيريور ايكال من الإيلين تاع في. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان بسي راه سوبيريور ايكال من في. دونك بسي في هاد الحاله هي اكس سوبيريور ايكال مناش؟ من او او كار. ردوا معايا البال، هادو راه نقدر نجمعوهم في وحده. علاش؟ لان هنا او او كاري راه سوبيريور من زيرو. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ خص يكون اكس سوبيريور ايكال من او او كاري، وراه هاد او كاري براسها راها سوبيريور ستريكتومون من زيرو. دونك اش غندير هادي بحال ما كايناش. علاش؟ لان الا كان اكس سوبيريور ايكال من او على بيسونس 2 راه اوتوماتيكمون غادي يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. دونك نقدر نكتب بحال هكا، نكتب هادشي على شكل انترفال. هما لي زيليمون كي سون سوبيريور ايكال من او على بيسونس 2. من اخر من او على بيسونس 2 حتى بلس لانفين. ولكن ردوا معايا البال، هنا راه عندي او ايكال. دونك ديك او او كاري خصها تكون داخله في الانترفال. domaine de définition de la fonction g هو هذا. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشي لا فونكسيون h. نسميها 3. قلنا h دو x شحال كتساوي الراسين كاري تاع 1 موان إلين دو x كلشي على 1 بلس إلين دو x. مزيان. دونك domaine de définition de la fonction h est égal l'ensemble تاع لي x appartenant à R tel que. دونك اول مشكل عندنا هنايا عندنا الإلين. دونك داكشي اللي ابليكيت عليه الإلين قلنا خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك ابليكيت هنا الإلين على اكس وهنا اكس بحال خص غنجمعهم في وحده. خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. واشنو اخر اي ردوا معايا البال شنو عندنا عاوتاني هنا؟ عندي هنا المقام. خص المقام يكون ديفيرون دو زيرو. من اخر خص تكون 1 بلس إلين دو اكس ديفيرون دو زيرو. اي كاين واحد الشرط اخر، الا رديتو معايا البال راه عندي الراسين كاري. داكشي اللي في وسط الراسين كاري خص يكون بوزيتيف. ردوا المال بوزيتيف ماشي ستريكتومون بوزيتيف. ماشي مشكل الا كان ايكالا زيرو. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. اي غنهز هاد الان وغندير هاد الجي. خص يكون إلين دو اكس. ديما كنقلب على اكس اشنو كيفيريفي ديفيرون دو موان 1. اي اش غندير هنا؟ غنهز زاد مو إلين وغندير الجي. تبقى لي هنا خص يكون سيبيريور مناش؟ من إلين دو اكس. مزيان. دونك خص يكون اكس بوزيتيف. مزيان.
هنا اش غندير؟ هذيك موانزه غنكتبها على شكل الالين تاع شي حاجه وتعطينا موانزه. ديفيرون غنحتفظ بديفيرون. موانزه بنفس الطريقه غادي نمشي نابليكي ديك الاغ. هذيك الموانزه راه ابارتي لكيو، دونك عندي الحق نطبق هادشي. دونك غندير موانزه ايتيكال الين تاع او على بيسونس موانزه. الين تاع او على بيسونس موانزه. تقدر ديك او على بيسونس موانزه ترجعها هي ان سور او. بنفس الطريقه عاوتاني هاد الان هادي غادي نرجعها للالين تاع شي حاجه. دونك شنو هي الحاجه اللي غنردو معايا البال هنا؟ غنمشي نعوض هذيك اغ بواحد، دونك غتعطينا الين تاع او على بيسونس واحد اللي هي الين دو او. خص يكون الين دو او سوبيريور ايكالا من الين دو اكس. دونك اول حاجه خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. هنا عندي الالين بويسكو الالين est une application, donc on a ضروري تكون x différent de e à la puissance moins 1. نعاود هاد e à la puissance moins 1 تقدر ترجعها تكتبها بحال هكا، هي 1 sur e. مزيان. اي هنايا حيد الالين هنا وحيد الالين هنا، دونك e غتكون supérieur égal à مناش من x. يلا نحاولوا دابا نجمعوا هادشي. الا تلفت اش غدير؟ دير واحد لاضروات باش يبان لك شنو غدير. دونك هنا كاينه موال لانفيني، هنا كاينه بلس لانفيني، هنا كاينه الزيرو، غنسيبوزيو هنا كاينه الزيرو. دونك اول حاجه خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. ندير لي زانترفال بالكحل، ها هي ستريكتومون بوزيتيف. دابا هاد الكحل هو هادشي درت هنا. ردوا معايا البال، خص يكون اكس انفيريور من او. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا او وعندنا او على بيسونس موانزا. مزيان. شكون اللي كبر هنايا؟ تلفتي هز آلة حاسبة. دابا كندوي على او او على بيسونس موانزا. هادي راه كتساوي تقريبا، ها هي كتساوي تقريبا 2.7. وهنايا ملي هاد او موانزا راه هي 1 سور او، دونك ملي غتعطينا تقريبا 0. مزيان. دونك شكون الصغير هنا؟ الصغير هي او موانزا، غنديرها هنا، غندير هنا او على بيسونس موانزا اللي هي 1 سور او، وهنا او غتكون فشي بلاصه هنايا. دونك ردوا معايا البال، خص يكون عاوتاني اكس، واخا ندوز لهادي، خص يكون اكس ديفيرون، خص يكون اكس ديفيرون. دونك اكس ما عمرو ما خصو يكون كيساوي هادشي. مزيان. وردوا معايا البال عاوتاني، خص هادي شنو هي عندها؟ هي اكس، خص يكون اكس انفيريور من او. دونك فين هما لي زيليمون كي سون انفيريور ايكالا من او؟ هما هادو كاملين. مزيان. دابا فين هو الانترسيكسيون تاع هادي؟ فين عندي هاد الانترفال؟ فين هو الانترسيكسيون؟ من اخر خصو هادي يكونوا مفيريفين بثلاثه. دونك ولا دو، يلا فين هو الانترسيكسيون تاع هادشي كامل اللي درت؟ دونك اول حاجه خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. دونك دي دو اش هي شنو؟ هي من زيرو خارجه، ها هي خارجه ستريكتومون. تالين فين هو بعد الانترسيكسيون؟ هو هذا، هو انا فين عندي ثلاثه تاع هادي، ها هي هادي، ها هي، وخص يكون اكس ديال ضربت عليها. دونك شنو بقى لنا؟ بقى لنا هادشي، بقى لنا من زيرو حتى الاو. ولكن من زيرو حتى الاو ردوا البال راه خصني نحيدو، خصني ننقزو هذا. دونك غنمشي حتى الاو على بيسونس موانزا، غادي ننقزوها، ها حنا نقزناها. تالي حتى الاو. دابا الاو داخله ولا خارجه؟ ردوا معايا، راه عندي هنا او ايكال الاو راه كتحقق هادي وكتحقق هادي وكتحقق هادي، دونك غنديروها داخله. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اش. دابا غنمشي لديك كا، واخا ناخذ ورقه جديده باش تجي داكشي مزيان. خاصني عليها فيكم.
Donc نسمي la question 4. On a k de x, la fonction k définie بحال la formule تاعها هي الراسين كاري تاع شنو؟ تاع 1 موان ln de x كلشي على 1 plus ln de x. مزيان ناخد لك حل. Donc domaine de définition de la fonction k. Donc هو l'ensemble تاع les x appartenant à R تيل كو اول حاجه عندي الالين داكشي اللي ابليكينا عليه الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. ابليكينا هنا الالين تاع اكس على اكس وعلى اكس دونك غنحتفظ بها بوحده. اي شنو هي ثاني حاجه؟ ثاني حاجه الا رديتو معايا البال عندنا المقام خص يكون ديفيرون دو زيرو دونك خص يكون 1 بلس الين دو اكس ديفيرون دو زيرو. اي شنو هي الحاجه الثالثه؟ هو عندي الراسين كاري عندي الراسين كاري دونك خص داكشي اللي ابليكينا عليه الراسين كاري يكون بوزيتيف. دونك شنو هو هي هادشي كامل هي 1 موان الين دو اكس كلشي على 1 بلس الين دو اكس هادشي كامل خص يكون بوزيتيف. ملي كنقول بوزيتيف راه يقدر يكون كيساوي زيرو. مزيان يلا شنو غندير دابا؟ دونك اول حاجه غنديرها هو خصني نبدا بهادشي. دونك سوا اول حاجه بعدا خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف دونك سوا اكس ان ريال كيداير ستريكتومون بوزيتيف اون. دونك راه ديتو معايا البال خصني ندير باش نعرف فين هادشي بوزيتيف خصني نمشي ندير طابلو تسين تاع هادشي كامل. باش ندير طابلو تسين انا اكس راه خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. هادي علاش ما درتهاش؟ لان اصلا غادي نكون دايرها في الطابلو داكشي علاش هادي ديروها بحال ما كايناش حيت اصلا باش تكون هادي مديفينيا باش ملي غندير الطابلو تسين تاع هادي اصلا هادي راه خص يكون دينوميناتور واحد الوقيته راه غنخرجوها غنديرو ديك جوج لعيبات من اخر غنديرو هادشي بانه ما مديفينيش فين هادشي كيطانولا. مزيان دوك اش غندير باش ندير الطابلو تسين تاع هادشي كامل؟ ردوا معايا البال هادشي راه عباره عن كوسيون هنا عباره عن خارج. دوك غنمشي ندير الطابلو تسين تاع هادشي وغنمشي ندير الطابلو تسين تاع هادشي غير هو هادي ردوا البال راه ماشي بينوم ولا ترينوم باش نمشي نلقى غير الراسين كنلقى الراسين وكنعرفها فين بوزيتيف وفين نيجاتيف. لا هنا شنو غدير؟ غنمشي نقلب على فين بوزيتيف ماشي بحال ملي كتكون في المثال 1 موان 2 اكس شنو كدير؟ كتمشي تشوف فين كتساوي زيرو كتلقى اكس تيكالا في المثال 1 دومي ومن بعد كتعرف اش غدير من بعد واش غدير قبل. دابا هادي ما كنعرفوش اش غنديرو. دوك اش غندير هنا ماشي غنمشي نقلب على فوقاش كتساوي زيرو لا غنمشي نقلب على فوقاش كتكون بوزيتيف ولا فوقاش كتكون نيجاتيف. نديرو في المثال بوزيتيف دونك اون غنمشي نبدا بهادي وعاد ندوز لهادي. دونك 1 موان الين دو اكس غتكون بوزيتيف سي سولمون سي. ردوا معايا بلاش علاش درت اكس هنا بوزيتيف؟ لان كون ما كانش اكس بوزيتيف اصلا ما عنديش الحق ندير هنا الين دو اكس. ردوا معايا البال هاد 1 سيبيريور من الين دو اكس راه فايت درناها دونك غندوز نيشان لهاد. مزيان نعاود شويه هذيك 1 سيبيريور من الين دو اكس راه هي اللي لقيت هنا بلا ما نمشي نعاود هادشي. دونك اش غندير؟ ندوز نيشان لهاد دونك خص تكون اكس او سيبيريور بمعنى تاع هادي خص تكون او سيبيريور مناش من اكس. دونك تبعوا معايا دابا شنو لقينا دابا هادشي غيكون بوزيتيف فوقاش الا كان اكس انفيريور من او ولكن ما تنساوش راه اصلا خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. يا اون دابا غنمشي ندوز دابا للدينوميناتور غنمشي نقلب يقدر دير فوقاش تا هو يقدر دير فوقاش بوزيتيف ولا فوقاش نيجاتيف. غنمشي نقلب على فوقاش بوزيتيف دونك قلنا 1 بلس الين دو اكس غادي يكون بوزيتيف سي سولمون سي. اش غندير هنا؟ غندي هاد موان زال هاد الجهه دونك ملي تكون الين دو اكس سيبيريور ايكال من موان زان من اخر درت هنا اجوتيت موان زان وغتحيد دي كتبقى لنا هنا موان زان. مزيان سي سولمون سي دونك الين دو اكس غتكون سيبيريور. هادي خصني نرجع نكتبها على شكل الين تاع شي حاجه وتعطيني موان زان هي الين تاع او لا بيسونس موان زان. دونك هادي درنا لا بروبريتي كاين هادشي بان اكس سيبيريور من او لا بيسونس موان زان. دونك فوقاش هادشي كيكون بوزيتيف هادشي غادي يكون بوزيتيف ملي يكون اكس سيبيريور من او موان زان اللي هي 1 سور او. دابا اش غندير؟ غنمشي ندير طابلو تسين دابا. الوغ زعما من هادشي نقدر ندوز للطابلو تسين داكشي علاش درت الوغ.
مزيان لاكاز تاع اكس لاكاز تاع النوميناتور لاكاز تاع الدينوميناتور ولاكاز تاع الكوسيون كامل. دونك غندير هنا اكس ردوا معايا البال راه خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما غنديرش ار كامله غندير غير من زيرو للفوق من زيرو. ردوا معايا البال لا هادي لا هادي لا كلها راه ما مديفيناش في الزيرو. دونك غنمشي للزيرو بحال غندير جوج شريطات هنا. علاش؟ لان كاع لي كونتيتي اللي غندير هنا راه ما مديفينينش في الزيرو. هنا بلس لانفيني مزيان. هنا غنمشي ندير طابلو ولا لاكاز تاع السين تاع 1 موان إلين دو إكس. وهنا غندير 1 بلس إلين دو إكس. وهنا غندير الكوسيون تاع هذا على هذا 1 موان إلين دو إكس. علاش هادي بالضبط؟ لأن هي لاش كنقلبو فوقاش كتكون بوزيتيف. كلشي على 1 بلس إلين دو إكس. مزيان. دوك ردو معايا البال 1 موان إلين دو إكس فوقاش كتكون بوزيتيف؟ ملي يكون إكس انفيريور من أو. وهادشي فوقاش كيكون بوزيتيف؟ ملي يكون إكس سوبيريور من 1 سور أو. دونك أول حاجة غدير غتمشي لهادشي اللي عندك هنا وهادشي اللي عندك هنا خصك ديرهم هنا. دونك هنا شكون الصغير وشكون الكبير اللي رديتهم بعدا؟ أول حاجة راه بجوجهم لا 1 سور أو. لا أو راه بوزيتيف. علاش؟ لأن أو كيساوي تقريبا 2.7 هاي. دونك هادو بجوج راه غيكونوا ستريكتومون بوزيتيف. غير هو دابا فين هو الصغير وفين هو الكبير. هنا او راه كتساوي 2.7 تقريبا وهنا 1 سور او. دونك ملي غدير هنا في المثل 1 سور خذ غير نتا 1 سور 2.7 راه غتعطيك 0, شي حاجه. دونك راه كاينه هنا. دونك هنا كاينه 1 سور او وهنا كاينه او. مزيان. دونك 1 موان إلين دو إكس فوقاش كتكون بوزيتيف؟ 1 موان إلين دو إكس كتكون بوزيتيف كتكون كبر من زيرو ملي يكون إكس انفيريور من أو. معنى آخر أول حاجة بعدا فوقاش كتساوي زيرو؟ راه غتكون إيكالا زيرو. هادشي غيكون إيكالا نساو معايا دابا ديك سوبيريور غيكون إيكالا زيرو فوقاش؟ سي إكس إيكالا أو. هاهي غتكون إيكالا زيرو. هادشي غيكون كيساوي صفر إلا كان إكس كيساوي أو. مزيان نمشيو لهاد. هادي غتكون كتساوي صفر ملي يكون إكس كيساوي 1 سور أو. هاهي ردوا معايا البال هاد الشرطة ما كتعني حتى حاجة غير باش ننظمو صافي. يلا نمشيو نشوف دابا فوقاش هادشي غيكون بوزيتيف؟ غيكون هادشي بوزيتيف. هادشي كيكون بوزيتيف ملي يكون إكس انفيريور من أو. بوزيتيف ملي يكون إكس صغر من أو. ها هي بوزيتيف ها هي بوزيتيف. في نظركم فوقاش غيكون ولا كيفاش غتكون هنايا؟ دابا هنا فين كيكون بوزيتيف. دونك في الحالة الأخرى اش غيكون؟ إلا ما كانش بوزيتيف اش غيكون؟ غيكون نيجاتيف. ها هي كيفاش غادي تلقاها؟ عندك هنا ليكيفالونس دير نيغاسيون تاع هادي غتلقى النيغاسيون تاع هادي راه غيكون تيكيفو نيغاسيون تاع هادي. النيغاسيون تاع هادي راه هي ستريكتومون نيجاتيف والنيغاسيون تاع هادي هي او ولا اكس سوبيريور ستريكتومون من او. مزيان. دونك فوقاش هادشي غيكون بوزيتيف؟ ملي يكون اكس سوبيريور من او. بحال كثرت الهضره هادشي غيكون بوزيتيف ملي يكون اكس سوبيريور. ها هي وهنا نيجاتيف. يلا ردوا معايا البال عافاكم. هنا شنو عندي الكوسيون. غير عافاكم ردوا البال ملي يكون البسط كيساوي صفر. ملي يكون البسط كيساوي صفر شحال غيكون كيساوي هادشي؟ غيكون كيساوي صفر. ولكن ملي يكون المقام كيساوي صفر هادشي راه ما غيكونش مديفيني. ما كنعرفوش شحال كيساوي في الرياضيات لا واش موجب لا واش سالب لا واش كيساوي صفر. مزيان. بوزيتيف على نيجاتيف يعطينا نيجاتيف. بوزيتيف على بوزيتيف نيجاتيف يعطينا نيجاتيف. حنا علاش كنقلبوا ردوا معايا البال. هاد الشرط هذا تاع اكس بوزيتيف ها هو راه خدينا غير لي زيكس بوزيتيف. هاد الشرط تاع ديفيرون دو زيرو ها هي راه ملي يكون ايكالا زيرو حيدناه. هي حيدنا. دابا اش غنمشيو بقى لنا غير هذا فوقاش بوزيتيف. شنو بقى لنا تمايا؟ هي من 1 سور او حتى ل او. دونك نديرها بالاحمر. دونك الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون خ ايتيكال شنو؟ ردوا معايا البال ملي يكون هادشي ملي يكون شنو؟ ملي يكون بوزيتيف. فين بانت لكم اشنو هي بوزيتيف؟ ردوا معايا البال عندي او ايكال زيرو. اشنو هي بوزيتيف؟ هي البلايص فين عندك الزيرو والبلايص فين عندك البلوس. الزيرو والبلوس بجوج. وملي تكون ستريكتومون هنا تما غنمشي نشوف فين غير عندي البلوس. دابا شنو عندي؟ راه عندي بوزيتيف. شنو هي بوزيتيف؟ راه هي البلايص فين كيساوي زيرو. لي زيكس اللي كيفيريفيو هذه كتساوي زيرو ولي زيكس اللي كيفيريفيو هادشي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك ردوا معايا فين عندي البلوس هي في هذا الانترفال هذا. هي في هذا الانترفال. ولكن ردوا معايا البال في 1 سور او راه اصلا هادشي ما مديفينيش. دونك غنديروها خارجه.
وفي الاو راه كيساوي زيرو. في الاو هادشي كيساوي زيرو، حنا راه ماشي مشكل الا كان كيساوي زيرو. دوك غنديروها داخله. دوك شحال عطاتنا؟ عطاتنا من 1 sur او تال او داخل. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ك. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.